على قدري أهلي العزيز هاتي العزيز وتاتي على قدري الكريم الكريم وتهم في عيني الصغير وتصوح في عيني إذا رأيت نيوب الليل بارزة فلا تظن أن الليل يبتسم من يجعل المعروف في عين أهله يكن حمده ذما عليه ويندمي دع الأيام تفرح ما تشاء وطب نفسا إلى يوم القضاء لو أجت المحزون ولا تنسى لحادثة الليالي وما لحوادث الدنيا بقاء ومن يجعل المعروف في غير أهله يكن حمده ومن يجعل ذما عليه ويندمي دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماح والوفاء إذا أنت أكرمت الكريم ملكته وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا سافر تجد عوضا عمن تفارقه وانصب فإن لذيذ العيش في النصب نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا ونهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لنا هجانا يخاطبني السفيه بكل قبح فأكره أن أكون له مجيبا يزيد سفاهة فأزيد حلما كعود زاده الإحراق طيبا لكل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغر بطيب العيش إنسان هي الأمور كما شاهدتها دول من سره زمن ساءته أزمان لقد أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي ولم أر في عيوب الناس شيئا كنقص القادرين على التمام لولا المشقة ساد الناس كلهم الجود يفتر والأقدام قتال وشيمتك السماحة على قدر أهل العزم تأتي العزائم وتأتي على قدر الكرام المكارم وتعظم في عين الصغير صغارها وتصغر في عين العظيم العظائم ما كل ما يتمنى المرء يدركه إذا أنت أكرمت الكريم تجري الرياح ملكته وإن أنت أكرمت اللئيم تمردها سافر تجد عوضا عمن تفارقه وانصب فإن لذيذ العيش في النصب